الدكتور من قال لك لا تدخن بعد؟ ايش قلت له؟ قلت له انا من اشرب جقاره اشهق سنين. ايه ورد وانفخ بوجه الوقت دخان، خانان الوقت والصحبه والحيل، وباكيت الجقاية عمره ما خان. الله. اذكر وقفته بساعات الوداع يدور له صبر لوين ما كان. الله. بعت روحه وشريته بساعة العوز، وحرق روحه وشراني بنص الاحزان. الله الله. الله عليك حبيبي.